أسأل الله عز وجل أن يصلح قلوبنا، أسأل الله أن يصلح قلوبنا، أسأل الله أن يصلح قلوبنا. فتجد الخشوع كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك قلبا خاشعا وأعوذ بك من قلب لا يخشع. اللهم إني أسألك قلبا خاشعا وأعوذ بك من قلب لا يخشع. وكان من دعائه صلى الله عليه وسلم كما في حديث ابن عمر: اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع، ومن دعوة لا يستجاب لها. فالقلب الذي لا يخشع يعني هذا بلية، وما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب. فنسأل الله أن يطهر قلوبنا، وأن يحيي قلوبنا، وأن يسلم قلوبنا، وأن يصلحها، وأن يذهب فسادها، وأن يرزقنا الخشوع. اللهم إنا نسألك قلوبا خاشعة ونعوذ